تعرف اللي يقول طلبتي من عنده فد يوم تطلعين بمكان معين وهو ما قبل وانت زعلتي؟ لا. يعني انا أبد ما طلبت. يعني ما ازعل. ما زعلانة ابد، وان شاء الله يا ربي ابد ما تزعلين من ابوها، ان شاء الله ابد ما تزعلين ابد. تقريبا. على الاقل جاوب. من جنات. ما تعرفني؟ بدينا بهاي السوالف مال من جنابي من الصبح لي سداد بعدين، ليش ما تجاوب؟ عيني عيني عيني، عندنا تصوير عيني لا. كاميرات. بس تصوير اخر عني. شنو القصة؟ انت منو؟ انت منو تعرفها؟ ما اعرف. لا يعرفني كل زين. لا ما اعرف. لا تعرفني انا منو؟ من هالماسكه ثاني منو؟ ما اعرف. لا تغشني. منو انت؟ تقولي لها منو انت؟ انا زوجته. انا مثل قبل كم يوم اخذناها انا وياها. لا. هاي ما هاي المكان منو؟ يعني تدري زوجته لو شنو؟ بس فهميني. والله ما ادري، ما قال. منين تعرفي؟ حبيبتي انا زوجته. منين تعرفي اصلا؟ منين؟ لا صار لي 6 اشهر انا وياه. لا والله. والله هذا صار طلع. انا عن سوالف معينة، عن سوالف معينة. يا يعني. صالح. تعرفها حبيبي؟ تعرفها؟ بس طيب طيب. معليش. على العموم عيني عيني عيني، دقيقة دقيقة دقيقة، بس طني المايك. شنو القصة عيني؟ وياي.